بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلي الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل منا الى الشيخ الامام الهمام الحافظ الحجة امير المؤمنين في الحديث ابي عبد الله محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن المغيرة بن برنسمة اسمة الجعفي البخاري رحمهم الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم اجمعين امين يا رب العالمين انه قال باب قول الله وندع الموازين القسط ليوم القيامه وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن وقال مجاهد القسطاس عن عدل بالرومية ويقال القسط مصدر القسط القسط مصدر المقسط وهو العادل واما القاسط فهو الجائر وبه قال حدثنا احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فذيلين قال حدثنا محمد بن خذيل عن عمارة بن القعقاع ان بسرعة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن. خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميسان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان, سبحان, سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على خاتم الانبياء والمرسلين نبي الرحمه شفيع المذنبين سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد بخاري شريف صلب الشيس ونطشد ذاك عم رب عبد لي أبو صلب الشيس حديث এই পাটের মাধ্যমে পুরা বুখারি শরীর সারা বছর বছরের আরম্ভ থেকে শুরু থেকে শুরু করে আজকের এই দিনে বিশ তারিখ দুই হাজার পঁচিশ রজ জমা আঠাইশ তারিখ আজকে কিতাবটা শেষ হয়েছে শুরু কিন্তু আজকে হয়নি প্রায় দশ এগারো মাস আগে শুরু হয়েছে তালেবান এজেন্টদের জন্য কিছু কথা হবে পোলাম কেনানোর জন্য আর কিছু যারা পুরা বুঝবেন না তাদের জন্য হালিশের মর্মের মধ্যে কিছু কথা হবে